مشاهدينا في ملفنا الثاني للنقاش، الحديث سيكون عن واقع السياحة في زمن الكورونا. هياكل كبيرة الآن هي جاهزة لاستقبال السياح الجزائريين، فرصة للجزائر للنهوض بهذا القطاع الهام. العديد من النقاط التي يسعد بمناقشتها مع ضيوفي في البلاطو، كل من السيد موسى بن ثامر المدير العام للسياحة بوزارة السياحة والصناعة التقليدية. سيدي مساء الخير، أهلا وسهلا بك. شكرا سيدي، شكرا. وكذلك أسعد باستضافة السيد محمد العربي بن شعبان المستثمر السياحي. سيدي مساء الخير، أهلا وسهلا بك. مساء النور. وسعد باستضافة الأستاذ المستشار السياحي قدور رضوان. مساء الخير، أهلا وسهلا بك. مساء الخير أخي محمد، تحياتي وتحياتي لكافة مشاهدي قناة النهار. شكرا لك. بداية بك أستاذ موسى بن ثامر بالحديث عن استعداداتكم في موسم الاستياف هذا في ظل وضعية وبائية، يعني السياحة الداخلية كبديل لسياحة الخارج. العديد من الإجراءات اللي قمتم بها، ورقة طريق خاصة لإنجاح موسم الاستياف هذا. بداية، ما دام نحن نعيش في وضعية وبائية، عمال قطاع السياحة اللي قاموا بالتلقيح ضد فيروس كورونا، هكذا حماية لهم ولكل المصطفين. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه استعين. أشكر لكم أخ محمد هذه الاستضافة، ومن خلالكم تحية خاصة لكل مشاهدي قناة النهار. بداية وبالعودة إلى سؤالكم، فعلا في ظل الخاصية التي تميز المشهد الصحي في الجزائر وفي العالم بصفة عامة، إطارات وموظفي الإدارة المركزية وكذلك كل المديريات الولائية على مستوى 58 ولاية المنتشرة عبر التراب الوطني اندمجوا منذ يوم الثلاثاء الفارط في العملية الوطنية للتلقيح، حماية لمواطنينا وحماية لأسرنا. كانت تمد التعليمات في نفس اليوم لكل المؤسسات التابعة للقطاع، سواء كان مؤسسات فندقية عمومية وخاصة بدون استثناء، أصحاب وكالات السياحة والأسفار، للتواصل مع المديريات والله مع القطاع الصحي على المستوى المحلي للمشاركة في هذا المجهود الوطني، كما أشرت سابقا، حماية لأسرنا وبعثا لمجموعة من الرسائل، وعلى رأسها السعي إلى إحداث موسم سياحي متميز وآمن. آمن كرسائل إخواننا وأخواتنا العائلات الجزائرية والمجموعات الشبانية، باللي راهم يتعاملوا مع إطارات ومع موظفين وعاملين في القطاع، هم اللي كانوا السباقين إلى تقديم المثال والنصح في هذه كنقطة أولى، وهي نقطة جد مهمة عندما نتحدث عن الأمن الصحي. كنقطة ثانية، الآن في السابق كان فيه الملايين من الجزائريين الذين كانوا يخرجون خارج التراب الوطني من أجل قضاء عطلة الصيف خارج الوطن، لكن هذه السنة الأمر مغاير. هل الآن عندما نتحدث عن المؤسسات الفندقية سواء العمومية والخاصة جاهزة لاستقبال الملايين من الجزائريين، لأنه فيه توقعات تقول أنه ملايين الجزائريين بعد العيد الأضحى إن شاء الله سيخرجون في إجازات سنوية؟ هل كل شيء جاهز؟ شكرا الأخ محمد على هذا السؤال وأهميته. فعلا هناك مجموعة من العوامل تدعونا إلى التفكير في إيجاد بدائل لتوفير مبتغى وأمنيات كل الأسر الجزائرية والمجموعات الشبانية. احنا على مستوى القطاع بالتعاون مع كل التمثيليات النقابية والفيدراليات الخاصة بالفندقيين ووكالات السياحة والأسفار، سعينا رغم أهمية والله رغم خطورة هذه الجائحة للتواصل معهم ومحاولة توفير
أو تجميع وسائل إسعاد هذه الأسر. فعلا منذ سنتين، منذ الجائحة، بعد الغلق الكلي اللي كان في السنة الفارطة، والحمد لله مع الفتح التدريجي اللي كان اخذته السلطات العمومية، السلطات الرسمية، هناك تجاوب وهناك استعداد من طرف أصحاب المؤسسات الفندقية ممتاز. وبعض وكالات السياحة والأسفار لمحاولة الاستجابة لأمنيات هذه الأسر. على ناخذ من باب فقط الإحصائيات والأرقام على سبيل المثال للحصر، على مستوى 14 ولاية ساحلية حاليا اللي تتوفر على أكثر من 415 شاطئ مسموح به في السباحة. هذه الولايات 14 من أقصى الشرق الطارف إلى أقصى الغرب ولاية عين تمشنت، استطاعت هذه الولايات توفير 55 مؤسسة فندقية. لهذه 55 مؤسسة الفندقية وفرت اليوم قرابة 3000 سرير. هذه الأرقام هذه أكيد رايحة تساعد في المجهود الوطني للاستجابة لهذه لتطلعات وأمنيات هذه العائلات وهذا الجمهور. هذا من جهة. وبالمقابل يجب الإشارة إليه أنه السادة أصحاب المؤسسات الفندقية، أصحاب بأنواعها، سواء كانت فنادق أو مركبات سياحية أو الأنماط الأخرى من هذه الهياكل الفندقية، سعوا باش يوفروا وباش يجمعوا أقصى أنا نقول أقصى أسباب إسعاد هذه الأسر. طيب، رغم قلة بين قوسين بعض النقاط اللي راح يثيروها أثناء الحديث. تفضل. طيب، قبل ما نروح إلى هذا المستثمر السياحي وكذلك الأستاذ، يعني لتمكين الأسرة الجزائرية من قضاء عطلتها، يعني هل فيه ربما بعض المعايير اللي على المؤسسات الفندقية سواء العمومية والخاصة؟ يعني عندما نتحدث عن الأسعار، فيه معايير خاصة يعني لتحديد الأسعار؟ شكرا أخ محمد على هذا السؤال، وهذا السؤال يتكرر في الحقيقة. لأنه العائلة الجزائرية يعني المتوسط فيها 4 أفراد. فعلا هذا الأمر تاع الأسعار، وربما الأخ بن شعبان مستثمر راح ربما يدلي بدلوي في الموضوع. احنا يبقى قضية الخدمات مرتبطة بالعرض والطلب. هذا من جهة. الأمر الثاني، لازم العائلة الجزائرية، وإحنا جزء من هذه العائلات، نتذكروا باللي كل المؤسسات الفندقية مرت بسنتين خاصتين. سنة خاصة بالسياحة في العالم يعني. وخاصة السنة الأخيرة لكل دول العالم تأثرت، والمنظمة العالمية للسياحة تتكلم أنه القطاع السياحة باعتباره قطاع أفقي يتعامل مع كل القطاعات، هو الأكثر قطاعات تضررا من نتائج والله من تداعيات هذه الجائحة. الأمر الثاني والغريب أنه كل الحجوزات أو كل المؤسسات الفندقية تقريبا نقول في حدود 98 حتى 100% حجوزات مغلقة. يعني أول فعلا رغم السنوات الفارطة اللي كانوا بعض الأسر الجزائرية، وهذا حق دستوري أنهم ينتشروا ويذهبوا يذهبوا لبعض البلدان، ولكن رغم ذلك كانت الجزائر الحجوزات في المؤسسات الفندقية والله الهياكل الفندقية والله المركبات السياحية دائما تقريبا الحجوزات مغلقة. سي بن شعبان، الآن هل أنتم جاهزين لاستقبال المصطفين خلال هذا الموسم، في ظل كما قلت أنه السياحة الداخلية ستنتعش ما دام أن الحدود ما تزال مغلقة، من خلال خدمات ستقدمونها للسائح الجزائري؟ أولا نشكرك على هذه الدعوة. لما نشوفوا الإنجازات اللي راهم ينجزوا حاليا في البلاد، ولو كان إن شاء الله منا الاستراتيجي تاعنا منا على 5 على 5 سنين، ولو كان تكون المفاهمة والاكومبانيمون ريال تاع ماشي أعلى الدولة في
المستوى محلي. لما نشوفوا القوانين اللي راهم لي لوا كي اكزيست اكطويلمون بور لاكومبانيمون دو لانفستيسمون، ما كانش بلاد في العالم اللي عندها قوانين كما بلادنا. للاسف التطبيق في الميدان هو اللي راه المشكل. سينا احنا اوني بغي. D'ailleurs, je ne sais pas si on peut voir la structure qu'on a réalisé في ظرف قصير مع أموال vraiment la banque n'a participé qu'à moins de 40% du montant du projet. La stratégie حنا تاعنا la stratégie الأولية c'est le tourisme domestique. Depuis 10 ans نهضروا على le tourisme domestique. ما نجموش نهضروا على le tourisme du réceptif tant qu'on n'arrive pas à fixer ولادنا في هذا البلاد. باش الناس الجزائريين لما راهم يروحوا الخارج قبل في الاخر، انا دائما نقول نطرح سؤال علاش راهم يروحوا الخارج؟ سؤال سهل، هل جيراننا عندهم طبيعه خير من تاعنا؟ لا. عندهم السواحل خير من تاعنا؟ عندهم الصحراء خير من تاعنا؟ هل تعتقد انه الخدمات؟ هل تعتقد البنى التحتيه؟ الخدمات جيراننا قراو عندنا. جيراننا هذو اللي راهم يجيو دروك يعطيونا دروس في السياحه، تخرجوا في لوراسي، تخرجوا في تيزي وزو، تخرجوا في بوسعاده. للاسف لحقنا لاداج وين لي با ديباسي المتر. لي زاني 60 70 حتى ديبي 80 l'Algérie était un pays réceptif. انا كنت moi je suis venu accidentellement في السياحه. moi je suis entreprise de bâtiment. خدمت في الصحراء plusieurs années. شحال كاين قور يجيو بور دي فواياج دو نوس ابي الجزائر. جوني بري بليزيور فوا ديال لا. للاسف لو بترول ولا استراتيجي تاع الحكام انذاك ils ont négligé le tourisme, ils sont basés sur le pétrole. طيب عندك ورقه الطريق الان لاستقطاب السياح الان، ما دام الجزائري ما عندوش يعني مكان اخر الا انه يكتشف بلاده. لا استراتيجي تاعنا حنايا سيتي فو ديفلوبي دابور. لازم نبداو في التوريزم دو ماس، التوريزم ريسبتيف، لو توريزم ميديكال، التوريزم سبورتيف. سنتحدث عن هذه لانه باش ما يكونش فقط يعني سياحه موسميه لكن حتكون طوال السنه. سأعود اليك سي بن شعبان. طيب استاذ قدور دوان، كيف يمكن للجزائر أن تغتنم هذه الفرصة للنهوض بالقطاع السياحي ما دام أنه الحمد لله زيد قلت 3000 سرير؟ نعم. هكذا. نعم. حتى أنه شفنا الوكالات السياحية مثلا عندما تتصفح موقع الفيسبوك يعني فيه منتوج كبير الآن يعرض عندما نتحدث عن الفنادق والمركبات السياحية. انطلاقا اخي محمد المحترم، تحياتي لكافه مشاهدي قناه النهار والضيوف الكرام. على كل حال كما يقول المثل عندنا الانسان ابن بيئته. السياحه في زمن كورونا يعني لكل وقت لابد ان نتعامل معه، بما ان هناك يعني ظرف خاص يمر به العالم كامل، وبالتالي لا يجب علينا ان نتعامل مع هذا الظرف الخاص من الناحيه السوسيولوجيه، من الناحيه الاجتماعيه، كيف يمكن ان نخلق الارضيه المناسبه من اجل السماح. كما تفضلت هناك ما انا ربما اختلف مع زميلي عندما نتكلم على لو توريزم دو ماس او السياحه الجماهيريه. هل اليوم عندما نتكلم على السياحه الجماهيريه هل اليوم الجزائري لديه سيوله من اجل ان ربما ان يعني يقيم في فندق من 3 4 5 نجوم في ظل هذه؟ تعرفون ان اليوم الجزائري ان عده منشآت، عده وكالات سياحيه، عده مؤسسات سياحيه عمالها اليوم
في بيوتهم، يعني بيوتهم ربما يتقاضون نصف الشهر، وهناك من لا يتقاضى أي سنتيم شهريا. يعني اليوم ما فيش ربما هل اليوم السؤال لابد أن يطرح، أو كما يقال عندنا ما هي الإشكالية، لا بروبليماتيك لابد أن ننطلق لها. هل اليوم الجزائري يستطيع أن يقضي أسبوعا كاملا بنفقة أو بنصف النفقة في أوتيل من هذا؟ أنا أرى كل حال جو فيليسيت مون امي، يعني أهنئ زميلي على هذا الإنجاز، ربما نقول هذا سروكور، بما أنه استطاع أن يبني يعني فندق من هذا القبيل، يعني شكل باخرة، يعني كروازير، ولكن كروازير يعني جاثمة في مكانها لا تتحرك. ولكن هل اليوم الجزائري الأخ محمد والمستمع الكريم، حتى نكون منطقي، حتى لا نكون لا خارج الموضوع، هل اليوم نستطيع أن ربما أن أقضي أنا كزائري بأولادي بأبنائي يعني في أوتيل أو في فندق من 4 نجوم 3 نجوم؟ هل تعتقد أنه ربما دائما السعر هو المشكل في الجزائر؟ لا، هو بما أن اليوم في زمن كورونا، ما دام عندنا بنى تحتية، ما دام يعني الخدمات ربما حنتحدثوا عليها عن التكوين يعني ربما حسنة. نرجع إلى نقطة مهمة محمد في المجال الاقتصادي. اليوم نتكلم عن نقطة مهمة، ربما الجميع يتفق معي، لو بوفوار داشا محمد. اليوم القدرة الشرائية. اليوم أنا قضيت في وهران مثلا الأسبوع القادم أنا عائلتي في غرفة من 3 سرة 11,000 دينار. 11,000 دينار يعني بيد اند بريكفاست، سرير زائد بريكفاست، يعني بريكفاست بين قاب قوسين او ادنى، لا يشبه البريكفاست المعروف، يعني بريكفاست يعني كرواسون قهوه حليب وجي وسلام، وهذا مكان. اليوم محمد 11,000 دينار في ليله واحده في وهران ربما سي كثير، وفندق من 3 نجوم ليس يلا اكثر. شكون يجاوب؟ نعم شكرا الأستاذ. يلا تفضل. لا والله العظيم لا نتاسف للناس اللي تهدر ونزاكوز في الاخر. لازم باش بور جينيراليزي كاع اصحاب الفنادق لازم الواحد نقولوا بعض، يعني هو ماهوش راك تشوف الباخره اللي راك تشوف فيها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نقول لك الثمن تاعها ما تصدقنيش، الثمن اللي غادي نستقبل زبائن ما غاديش تصدق بودنيك. سيتادير الثمن ثمن نعم ثمن الليله الاقامه. لا ماشي نعم اقامه لا باش تجي تسكن عندي. ما فهمتش. لا اليوم واحد قولي الاقامه. جو بار با ديقامه، جو بار راني نهضر، اسمح لي ما نهضرش باللغه العربيه ولا هذا واش لو بري نعم دو لانويتي في هذيك الباخره سي ليكيفالون دو بري تاع حمام. صافا سيتادير انا عطينا السعر. انا في مجال انت روح لعندك هذاك مازال ما راهيش محلول ولا ماشي محلول. لا الله هي للاسف اون بريفي سيتي بريفي نحل يا 2 ans ما ندخلوش في التفاصيل، اوني با باش بور بوليميكي ولا في لاخوتيك. سي بور سا كو جي دي اون روفيان على لاكومبانيمون على لادمينستراسيون لوكال. سمعت فيها لما البنوك. لكن سي بن شعبان في كل مره نقنع الثمن اذا سمحت لي محمد حاليا. نعم هضرنا على في الاخر اكtuellement j'héberge GTP. GTP c'est une société filiale Sonatrach اللي راهم باغيين لو بترول اللي فات على المغرب يروح على البحر. سي بريفيليج بور فو. سي بريفيليج. كان نقول لك لو بري ما تصدقش ودنيك. ارواح جو با انونسي على التلفزيون عطيني ودنك. ارواح نعطي لك ودنك. لا معليش اروح. طيب هذا من جهه، لكن المواطن الجزائري الان نحن نتحدث عن السائح المواطن الجزائري اللي يبغي انه يروح رفقه العائله تاعو، اللي نقولوا انه العائله الجزائريه يعني في المتوسط فيها 4 افراد، وهذا هو ربما الشغل الشاغل للمواطن الجزائري. استاذ موسى اسمح لي دقيقه هذه. تفضل باش نعطي الاستاذ. La stratégie تاعنا c'est de concurrencer nos voisins de l'est à l'ouest en rapport qualité-prix. Mais دروك الإدارة كيفاش توافقنا comment elle va nous accompagner pour offrir للزبائن تاعنا لازم يكون تنسيق ربما العمل ما بين في باخره كيما هذه. تحل الطاقه تاعك تقعد في لا تيراس مع ولادك تلقى دي بيدونفيل
حبيت نسمع لو بري باش تعطيني لو بري محمد. خلي لي Le prix, c'est l'équivalent de 2500 dinars par personne. واش فيها؟ Pour des familles. واش فيها؟ Je parle, c'est des appartements. بدل ابارتمون. حنايا c'est des appartements. طيب يلا نعطي الاستاذ الكلمه. اعتذر فقط. الاستاذ بن تامر انتهى بكلمه عجبتني، حبيت نعرف ما معنى جيشي فيرمي او شبابيك مغلقه فقط. هي الفول يعني اعلنوا واش معناتها؟ لا، هو الحجوزات يعني حجوزات. كانت مغلوقه، يعني حتى امكانيه انك تضمن حجز كانت الطلبات اكثر من العروض. وهذا اللي يجرني انا الى قضيه العدد الهياكل الفندقيه على المستوى الوطني. لما اشرت الى الرقم 825 مؤسسه فندقيه حاليا راها تعمل، اللي خاصه بالولايات الساحليه فقط 14 ولايه ساحليه حاليا، بالتنسيق مع الفيدراليات الوطنيه خاصه تاع الفندقه وكاله السياحه والاسفار. نحن في حدود 1500 مؤسسه فندقيه تعمل على مستوى التراب الوطني. اللجنه الوطنيه لاعتماد المشاريع السياحيه لحد الان اعطت الموافقه في حدود 2680 هيكل فندقي. يعني كما تفضل الاخ المستثمر بن شعبان، من على 3 سنوات على اقصاها 5 سنوات راح تكون عندنا بين قوسين تشبع في وفره تاع الهياكل الفندقيه، ولكن هذه الوفره يجب ان تقابلها الاستثمار في العنصر البشري. سنتحدث عن العنصر البشري والوفرة، لأنه تحدثت لي قبل قليل عن قاعدة العرض والطلب. هل ربما ما دام ما فيش ربما مؤسسة فندقية أكبر على الولايات الساحلية في موسم الصيف هو اللي يدفع ربما بعض أصحاب هذه الفنادق للرفع من أسعار الإقامة؟ مشاهدينا فاصل إعلاني ثم نعود. تحية مسائية مجددة لكم مشاهدينا، عودة لاستكمال ما تبقى من برنامج تساؤلات الحديث دائما عن السياحة في الجزائر في زمن كورونا وفرصة الجزائر للنهوض بالقطاع السياحي. النقطة جد هامة يجب أن نركز عليها في نقاشنا، وهي تكوين داخل المؤسسات الفندقية. يعني ما هي استراتيجية الوزارة لمرافقة ربما أصحاب المؤسسات الفندقية في تكوين كل عمالهم؟ شكرا الأخ محمد مجددا. بالنسبة للمنظومة التكوينية في الجزائر في قطاع السياحة، الجزائر من الدول الرائدة في إنشاء المؤسسات المتخصصة في التكوين. في سبعينيات القرن الماضي كانت عندنا 3 مؤسسات تكوين رائدة، ولحد الآن راها مستمرة. المدرسة الوطنية العليا للسياحة اللوراسي، المعهد الوطني المتخصص في التكوين والفندقة على مستوى تيزي وزو، على مستوى بوسعادة، اللي خرجوا عشرات الآلاف من العمال والإطارات اللي راهم الآن مديرين، وفي بعض الدول الإفريقية حتى وزراء تكونوا هنا على مستوى هذه المؤسسات الفندقية. الاستراتيجية الجديدة أو القادمة تاع الوزارة في إطار المخطط العام للحكومة إن شاء الله هي إعطاء بعد استشرافي للتكوين وأنواع التكوين على مستوى هذه المؤسسات، باش ننتقلوا من التكوين الريادي إلى التكوين، إلى التفكير حتى التكوين في المهن، وهي اللي ناقصة في بعض المؤسسات. وهذا الأمر راح يتم الآن بالتنسيق مع وزارة التكوين والتعليم المهنيين. المؤسسة وزارة التكوين والتعليم المهنيين تتوفر على عديد من مراكز ومؤسسات التكوين المتخصصة اللي عندها تخصصات في الفندقة والسياحة. هذه المؤسسات هي اللي رانا حاليا بصدد تحسين الأداء المنظومة التكوينية باش تكون مندمجة في المنظومة العامة للمشهد السياحي في الجزائر. بالعودة إلى الموسم الاصطياف، التفكير الآن في الوزارة الأخ محمد وضيفين الكريمين هو أنه الموسم ما يبقاش مقتصر على موسم الاصطياف فقط. أثناء التحضير في شهر أفريل وقبله في شهر مارس القطاع حضر 58 مدير ولائي، لأن العملية السياحية ما تمسش فقط الولايات الساحلية، كل الولايات معنية بالموسم السياحي. علاش؟
الجزائر الله حباها بأنواع كثيرة من السياحات. فعلا رانا في فصل الصيف الكل لكن يعني السياحة يجب أن تكون طول بارك سنة. الله فيك سيدي. راح يكون مباشرة بعد عيد الأضحى المبارك، وإن شاء الله خروج نتائج البكالوريا إن شاء الله رايحة توسع دائرة الفرح في العائلات الجزائرية، إضافة إلى أمنيتنا ودعواتنا من الله أنه يرفع عنا هذا الوباء والبلاء. هذا الأمر راح يدفعنا إلى التفكير في استغلال الأنواع الأخرى من السياحة. عندنا السياحة الجبلية، عندنا سياحة الغابات، السياحة الصحراوية، سياحة المغامرات، كثير من السياحة الصحراوية. للجزائر تبقى ربما أنا نقول ربما الدولة الوحيدة لكل الدول الأوروبية سواء أستراليا أمريكا دول آسيا تصبو إلى الاستفادة من هذا أنواع كثيرة من السياحات اللي الآن الجزائر قادرة عليها. فعلا. بن شعبان استثمرت في نوع من السياحة على ما أظن السياحة الطبية هكذا. لو بروجي اللي راك نشاهدوا فيه سي ان بروجي on développe le tourisme de loisirs d'abord. Safe, c'est le tourisme, on envisage. Moi, je suis partisan du tourisme domestique. Oui, on est sur un projet unique en Algérie, un centre de rééducation physique et de réadaptation avec un centre de remise en forme. C'est 4000 mètres carrés qui sont réservés pour la remise en forme et le centre de rééducation. لما نوليو للتكوين صحيح. انا قبل ما نحوس على الخدمه نجيبهم متكونين، كونت ولادي هما الاولين. عندي 5 بنات. لانه هذا يتطلب مهنيين دي بروفيسيونيل داروا دي زيتود يونيفرسيتير باك بلس 4 جوسكا باك بلس 13 ويقدروا يكونوا اشخاص اخرين. كل وحده مخصصه دايره دراسه في الاخر. وحده الى في لو دروا pour l'administration, وحده الى في لي لونغ étrangères, وحده elle a fait les médecins spécialistes en rééducation physique et de réadaptation, وحده الى في la gestion, les sciences commerciales option marketing, وحده elle a fait de la haute couture. لانه في السابق نشوفوا ناس يعني يروحوا الى دول اخرى من اجل هذا النوع من العلاج والسياحه. عندي بنت المرحوم بنت ولدي الله يرحمه راهي في لوراسيد تدخل اون تروازيام اني السنه تدخل اون تروازيام اني جيستيون اوتيليير. دونك تو مي زونفون سون كوناهم باش جوستومون بور كادري. Ce n'est pas, il va pas être, c'est un projet qui va avoir 250 personnes, 250 emplois. Ça ne veut pas dire que mais les branches, chaque branche d'activité عندي واحد من ولادي مسؤول عليها. لما نولوا في الاخر التوريزم يقول لك الناس راهي تقول لا سيزون استيفال. ما جي اورور دو سيت سيزون اون بار دو سيزون استيفال. تحب تكون السياحه طوال السنه. كنت حاليا راهم الناس راحوا لتركيا راحوا لتونس راهم حاصلين بارابور سون بارتي بور لا ريديوكاسيون راهم في 15 شهر مازال ما رجعوش ديالهم بارابور. الوغ كون ا لي مويان اون ا دي ميدسان des lumières ils font le bonheur des étrangers alors que حنايا في تفضل سي موسى. في هذا الاطار الوزاره او الدوله الجزائريه قامت بدراسه حول الامكانيات الحمويه المتوفره في الجزائر. الدراسه قام بها مكتب دراسات اجنبي يتكلم على ان الجزائر توفر على 250 منبع حموي ذو صيت عالمي. الاستراتيجيه القريبه تاع القطاع تتركز على 3 امور في هذا ميدان السياحه الحمويه. اولا انشاء على مستوى كل ولايه ساحليه على الاقل مركزي المعالجه بمياه البحر. ثانيا استغلال او وضع الامكانيات للمستثمرين للاستثمار في المنابع الحمويه، واخترنا في البدايه 50 منبع حموي اللي هي عندها صبغه عالميه وخصوصيات طبيه وعلاجيه خاصه. الامر الثالث استغلال الحمامات المعدنيه اللي راح تصير الان بتسيير نقول انا تقليدي لتحويلها الى تسيير عصري اكثر بتوفير الاطباء المتخصصين، بتوفير وسائل التطبيب الحديثه،
وايضا بتوفير كل الوسائل والتجهيزات اللي تنفع هذا النوع من العلاجات. طيب سي رضوان، نعطي له فقط الكلمة. هل تعتقد أنه حان الجزائر أنها يعني ما نحكيوش على السياحة فقط في موسم الصيف كما قال الأساتذة الكرام، أنه يجب أن تكون فيه أنواع كثيرة من السياحة؟ نعم، على كل حال كما تفضلت السياحة الجبلية، السياحة الصحراوية، ولكن اليوم نعرفوها أكاديميا، تدرس هذه الأشياء كلها في المدرسة العليا للسياحة تيزي وزو. لكن أشكر السيد بن تامر أنه أشار إلى جهاز آخر، هي وزارة التكوين. نعم، نسينا هذه النقطة بالذات. اليوم في مراكز ليس فقط تيزي وزو وأبو سعادة والمدرسة العليا اليوم في إطار LMD. اليوم دخلوا LMD، من قبل ما كانتش عندنا شهادات معترف بها، ما كانش شهادات معترف بها. ولكن عندما جاء نظام LMD منذ حوالي سنة، اليوم الطلبة أصبحوا يتوافدون بكثرة على أن شهادتهم معترفة. اليوم الليسونس ماستر دكتوراه طبيعة الحال. ولكن اليوم الجهاز واحد اخر اليوم بالنسبه ما ننساوش وزاره التكوين المهني. اليوم مثلا ناخذ مثال المعهد الوطني المتخصص في الفندقه والسياحه بالكرمه ببومرداس، يتخرج منه سنويا الاف الطلبه. هناك من الطلبه استاذ بنتال باش تعلم، هناك بمستوى الماستر يختاروا التكوين في بومرداس، هناك من الطلبه بمستوى الليسانس يختاروا التكوين بمرداس. يعني هناك ماشي، وحتى بالبكالوريا. مش فقط ربما يعتقدوا الناس ان الذين يتوافدون على المراكز التكوين المهني الناس ما عندهمش بكالوريا، بالباك ماستر دكتوراه وربما حتى دكتوراه، ربما الناس اختاروا التكوين. اذا هناك ايمان محمد. اليوم الشباب تاعنا يؤمن الولوج في قطاع السياحه والفندقه. لابد استاذ بن تامر، هذه امانه في عناقكم على مستوى وزاره السياحه، لابد ان ناخذ العصا من الوسط، ليس فقط بوسعاده وتيزي وزو حتى وزاره التكوين على مستوى في خبرات جديده الان يمكن الاستثمار فيها. ممكن ان تبعث فريق من تاعك الى ناخذ مثال ليس على سبيل المثال الحصر. لما انت بومرداس هناك طلبه بالمستوى الماستر اختاروا التكوين، يعني رجعوا مارشاليير، اختاروا مش مارشاليير، اختاروا التكوين لانهم ربما هناك من حب يفتح وكاله سياحيه، هناك من حب يستثمر في قطاع السياحه، هناك الكثير. انا طرحت سؤال وانت تتكلم منذ قليل محمد، الاستاذ زميلي بن شعبان، نحن على المباشر بن شعبان، سؤال على المباشر لكل مستمع. ما هي جنسية المدير الذي تختاره حتى يكون يشرف على الفندق، على الفندق نتاعك؟ جزائري؟ معليش حتى دي لوميير، احنا عندنا ديك الفكرة، عندنا خبرات جزائرية ولا بالاخر. Combien d'Algériens qui sont en train de faire le bonheur des pays européens. نعم. انا سافرت. شحال الدياسبورا في لافريك؟ سافرت استاذ، خلينا او جاوبك نفتح قوس سافرت الى تونس باختصار. قناه واحد لاشين ما نسميهاش، ما نسميها هذاك. دخلنا في اطار كنا يعني عرضونا الاستاذ تعرف، عرضونا لو ان تي تي الديوان التونسي للسياحه. دخلنا على المدير العام، المدير العام تاع الماركتينغ هو تونسي، درس في المدرسه العليا للسياحه. وعند مجلسنا الكفاءات الجزائريه في كل المجالات. شكون كان يسير؟ كان هذا استاذ نحييه بالمناسبه حسن بن تامر، اليوم فندق في احدى الفنادق المعروفه، سلسله من الفنادق في تونس، يعني تخرجوا من تونس وكونوا اصبحوا لي فورماتور، يعني مكونين. وبالتالي حبيت نعرف ان اليوم نشجعوا، لابد ان نشجعوا يعني الجزائريين حتى يشرفوا على هذه. اذا من خلال كلامك الحمد لله يعني الكفاءات التي تستطيع ان تسير المؤسسات هذه السياحيه متواجده، وفيه شباب الان هو في التكوين من اجل ان شاء الله بمستويات عليا محمد، بمستويات عليا. والبناء التحتيه متواجده يعني على طول الشريط الساحلي وحتى في الولايات الداخليه. كسؤال اخير لك، فيه يعني ورقه طريق وعمل لانجاح هذا الموسم كمرحله اولى؟ شكرا سيدي على هذا السؤال. في الحقيقه العنوانين الرئيسين الخاصين بالموضوع تاع الصناعه السياحيه كما جاء في تعهدات السيد رئيس الجمهورية، تعهد رقم 19، ركزنا على نقطتين: اولا دعم نمو السياحه الداخليه، وثانيا
تحسين مردودية السياحة الاستقبالية. الجزائر كما يعرف الجميع وتفضل الدكتور كل أنواع السياحات. في هذا الإطار الوزارة منذ شهرين أبرمت 6 اتفاقيات مع قطاعات ذات صلة بالمشهد السياحي. بالنسبة سياحة الذاكرة مع وزارة المجاهدين، المسالك الدينية مع وزارة الشؤون الدينية، التكوين وتحسين المستوى مع وزارة التكوين والتعليم المهني، الرفع من المستوى التكوين العالي مع وزارة التعليم العالي. باختصار بالطبع. هذا العنوانين الرئيسيين جرونا الى اعداد مخطط خاص بالموسم. اولا اللي هو ليبقى نعود كما عدت اليه في بدايه الحصه، احترام البروتوكول الصحي المعد من طرف اللجنه الوطنيه الخاصه والذي تم اعتماده في اوت من السنه الفارطه. وكلفنا على مستوى المحلي المفتشي السياحه، مفتشي الصناعه التقليديه بمراقبه دوريه وفجائيه لهذا العمل، اضافه الى مخطط اعلامي لابراز مقومات كل ولايه. الارقام تتحدث في فصل الشتاء مثلا ننطلق من ولايه باتنا والمتاولة من شريعه تكون درجه الحراره -4، مرور بكل ولايات الداخليه، وصول الى اخر نقطه عين قزام او برج بجي مختار من درجه الحراره 35. يعني هذا التنوع البيئي المناخي التضاريسي. ألا المثل العربي يقول رب ضارة نافعة. احنا فعلا هذه الكورونا راح تعطينا فرصة رغم باش نكتشفوا بلادنا. ان شاء الله. في 10 ثواني كلمة أخيرة لأنه وقت الحصة انتهى. النجاح ولا الفشل تاع السياحة ما يعنيش مثل وزارة السياحة، سي لانترسيكتورياليتي. كاع الوزارات لازم يخدموا اليد في اليد باش السياحة تنجح. إلى وزير السياحة إلي لا لوكوموتيف. باختصار بكلمة واحدة، كلنا معنيون بالسياحة في الجزائر، الجمارك، قطاع، ليس فقط وزارة السياحة محمد، كلنا معنيون من المطار إلى الفندق والعكس. شكرا جزيلا لكم ضيوفي الكرام. ختام برنامج تساؤلات. السلام عليكم.